ممكن يا فضيلة الشيخ تحدثنا قليلا عن نسب الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني رحمه الله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه، أولا نذكر اسمه عبد القادر المعروف عبد القادر الجيلاني. اسمه عبد القادر واسم أبيه أبو صالح موسى جنگی دوست. معنى جنگی دوست، جنگ كلمة في لغة الفارسية أو في لغة الأردوية معناه حرب، وكلمة الدوست الحرب الجدال. نعم يا سيدي، جدال، ونقول جهاد. نعم. ودوست معناه صديق أو محب، فنستطيع نقول جنگی دوست معناه محب الجهاد. ما شاء الله. وأبوه أبو عبد الله بن يحيى بن محمد بن داود بن موسى بن عبد الله بن موسى الجون بن عبد الله بن حسن المثنى بن حسن السبت بن أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. نسبه ينتهي إلى سيدنا حسين أو إلى سيدنا حسن رضي الله تعالى عنهما، وبعضهم يذكرون ينتهي نسبه إلى سيدنا حسن بن علي رضي الله تعالى عنه، وبعضهم يذكرون أن نسبه يصل إلى سيدنا حسين بن علي رضي الله تعالى عنه. فنستطيع نقول أن نسبه من جهة الأم يصل إلى سيدنا حسين بن علي رضي الله تعالى عنه، ومن جهة الأب يصل نسبه إلى سيدنا حسن بن علي رضي الله تعالى عنه. وبعض مترجميه يذكر أن نسبه أيضا يصل أو سلسلة النسب يصل إلى سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وإلى سيدنا عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه. سبحان الله. مثلا يقول إن جدة الشيخ عبد القادر الجيلاني من جهة أبيه واسمها أم سلمة، هي من ذرية عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهما. ووالدة عبد الله المحد أحد أجداد الشيخ عبد القادر واسمها حفصة، هي بنت عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. فمعناه سلسلة نسب الشيخ عبد القادر الجيلاني يصل إلى سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، ومن جهة الأم أو من جهة الأمهات في النسب نسبه إلى سيدنا أبي بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. وكنيته كان أبو محمد. سبحان الله. أما لو نذكر ألقابه، هناك ألقاب للشيخ عبد القادر الجيلاني كثيرة. ألقابه كثيرة؟ نعم يقينا، له ألقابات كثيرة، وهذه ألقابات تشبه بعصرنا بإجازات العلمية التي تمنح للعلماء والعظماء إقرارا لفضلهم وبيانا لعلو قدرهم. وهذه الألقابات ليست هي الألقابات التي تقول عامة الناس، بل هي ألقابات يذكرها العلماء الكبار. مثلا لو نرى إلى ابن نقطة يقول الإمام العارف شيخ العراق في وقته. سبحان الله. وهذا الذهبي يذكر في سير أعلام النبلاء وفي كتب أخرى شيخ الإسلام علم الأولياء. سبحان الله. شيخ العصر قدوة العارفين صاحب المقامات والكرامات. وهناك ابن رجب الحنبلي يقول شيخ العصر قدوة العارفين سلطان المشايخ سيد أهل الطريقة محي الدين. وهذه ألقابات كثيرة تدل أن شخصية الشيخ عبد القادر الجيلاني هي معروفة في العالم، والعلماء الكبار يذكرونه بألقابات كبيرة، بألقابات عظيمة تدل على علو شانه.